خوتي خواتاتي وليداتي بنياتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف، شحال ما درتش معاكم. اليوم عيد وطني، اليوم عيد المسيرة الخضراء، وهاد الذكرى كانت ذكرى جميلة الصراحة. كانوا دوك الاغاني، انا كنت نحماق دوك الاغاني القومية، كانوا كيحمقوني دوك الاغاني القومية. ما شاء الله، الله يرحم دوك الناس اللي محمود الادريسي وفتح الله المغاري وبزاف. وكانت ايام زوينه، كانت ايام رائعه. واليوم راه عيد وطني وحنا محتفلين به، وحنا دائما اي ذكرى واي عيد وطني كنحتفلوا به كمغاربه. حنا ديما جنود مجندين وراء قائدنا الهمام صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، وشعارنا الخالد الله الوطن الملك. فيف لو ماروك، فيف لو روا محمد السادس، فيف لو بوبل ماروكان. دابا خوتي خواتاتي غندخل ديريكتومون في الوصفه اللي انا بغيت نحط لكم، واللي انا وجدتها على قبلكم باش نشاركها معاكم. انا كنت باغا نديرها شحال هادي، وكنقول خلي حتى باش نصورها، حتى باش نصور. انا سمحت باش ما نديرهاش لراسي انا، باش نصورها وحتى انا ناخذ واحد طريف ديال الاجر، كيف ما الناس داروا فيا الاجر وراوها ليا. هاد الوصفه ديال الدقه بعد ما يأست، وما يأسوش من رحمه الله. يأست اخوتي خواتاتي، عيت بهذا الروابز، عيت هذا راه السموم، هذا ماشي دواء، هذا راه السم. والله العظيم هذا الا السم كيهلك. هادو بعدا كيساليو مع لي بومون، هادو كيساليو مع لي بومون مره واحده. هانتوما ها، شوفوا شحال منكم سعيده كدير ديال الدوايات. عيت اخوتي، عيت. الشفاء للجميع، والله يداوينا بالدواء. هادشي ما نقولوا. هاد الوصفه واحد السيده عندها 114، قالت لك 114 عام اللي حطات هاد الوصفه. كتجي عدوس واحد السيده من عائلتنا حنايا، شلحه. هاد السيده في شلحه ما كتهضرش العربيه، كتهضر غير الشلحه. وتحيه للشلوح، سلام ربي في اللون شلوح ان احتلام. الشريحه انا كندير هاد الشريحه، ولكن هي زادت اضافات. انا كنديرها وماشي بالطريقه اللي قالت لي هي. انا كنت كنبخرها، قالت لي لا، قالت لي غلط، قالت لي كتبخريها كيمشي كلشي كيتبخر في الماء. خاصك ديري واحد لا كونتيتي ديال الماء اللي غادا طيب فيه ديك الشريحه وديك الثومه، وعاد طحنيهم. هادشي ما كان. دابا خوتي خواتاتي، انا راه الشريحه ها هي، بعد ما غسلتها مزيان وحليتها باش ما تكون فيها شي دويده هكا، ولا شي ماشي دويده ديال دويده ديال السفه، لا دويده. ها هي تحلوها مزيان، هي ما فيها والو، ولكن تحلوها. راه الانسان قال ليه يحتاط. واحد الكاميله غندير فيها هاد الشريحه، كيلو بالعبار، كيلو ديال الشريحه. ها هو. وعندي انا دائما عندي الزعتر، ها هو دائما عندي الزعتر والزعيطره كنقيهم. وهادو ديال الشلوح. والله العظيم لكون شميتو الريحه ديال هاد الزعتر، قيلني عليك من الزعتر اللي كنشريو من الحوانت من عند العطاره، بارد مسالي عليه الوقت. لا هذا جديد، هذا راه ديال هذا العام، هو جاني مع شويه ديال الزعفران. المهم هذا الزعيطره والزعتر ديروه في الحسوات، ديروه في هنا. عندي حب رشاد، قالت لي معلقه صغيره، معلقه راني عابراهم، معلقه صغيره ديال حب رشاد ومعلقه صغيره ديال السانوج ماشي الحبه السوداء، حيت راه هذه واحد المغلوطه. كيقول لك الحبه السوداء هي هذه، لا، الحبه السوداء راه غاليه وليداتي وبنياتي. الحبه السوداء سير سولوا عليها شحال كدير، راه واحد شويه بالثمن. هذا السانوج وحب رشاد، هادو كلهم سخان، كيسخنوا الدات. حب رشاد وما يكثرش منهم بنادم، راه سخان واعرين للكبده. انا المهم كنعطيكم الوصفه وكنشرح لكم دكتوره
الدكتوره هو عقلتوا على الدكتور هو الدكتوره هي. ها نتوما حبرش هادو السامج، ها هو معلقه غادي نكبوهم هنا، غادي نضيفهم على هاد الشريحه هاي. وهنا 10 الحبات ديال العود النوار. ها هو عود النوار، كاين اللي كيسميه المسمار، كاين اللي كيسميه القرنفل، حنا كنقولوا القرنفل. عود النوار، الاخوات المصريات عود النوار، المسمار بيقولوا له المسمار. وحتى الاخوات المصريات خصهم تفهموا شويه المغربيه، حنا كنتكلموا، حنا بنتكلم مصري وانتو ليه ما تتكلموش مغربي. لازم يتعلموا المغربي، يتكلموا مغربي. احنا كلنا بنتكلم مصري. دا عود النوار، ومش عارفه بتسموا الشريحه ايه، والله مش عارفه اسمها ايه بالمصريه. ها هي. وهنا كركوبه ديال الثومه، هذه راه كانت انا حليتها وغسلتها. علاش؟ حيت قالت لك غديرها بقشورها، قالت لك غادي ديريها بحال هكايا بقشورها، حيت القشور فيه. وفعلا انا عندي معلومه على القشور ديال الثومه، فيهم فوائد لا تعد ولا تحصى. المهم قالت لي تغسليها وديريها مع هاد الشريحه هاي هاك. وعاد غنزيدوا الاضافه الاخرى اللي هي الزعفر، الزعتر. ها هو هذه معلقه كبيره ديال ازوكني. ها هي شفتوا. ودابا غادي انا درت بحال شي عطاره. يا خوتي شحال واعر التصوير. يحط هادي ويجيب هادي ويدير هادي. العفو يا سيدي ربي العفو. ايوا يا لاله. وعاد واحد المكون اللي كنحماق انا عليه ما نقدرش نطيب بلا بيه، الذهب الاحمر. هذا قالت لك لاله حتى طيب هاد الشريحه. دابا حنا درنا هاد المقادير، درنا الزعتر، درنا السانوج، درنا حبرشات، درنا الثومه، درنا المسمار، كلشي درناه في هاد المرميطه هادي، في هاد الكاميله. غادي نزيدو واحد المقدار د الماء، ماشي بزاف الماء اللي غادي، حيت هي شريحه هشيشه، غير واحد شويه اللي غادي طيب فيه الثومه وطيب ديك الشريحه وتتشرب داك الماء اللي غادا تشرب. خصكم تاخذوا داكشي بالعبار، ماشي ديروا الماء بزاف يبقى مترتر، لا. داكشي انا كيف ما شرحات ليا راني قلت لكم. انا دابا غادي نجربها حتى انا اول مره غندير هاد التجربه. غديروا داك الماء اللي غادا تشربوا توكح، تسلط في ديك هادي، تشرب داك الماء وتطحن في الطحانه كيف ما كندير لها انا. كندير الطحانه ديال المطيشه، كنطحنها في الطحانه ديال المطيشه، وعاد كندير نصوطيها في الزيت، كندير الزيت وكنشحر. هاد الزعفران قالت لك ديريه هو الاخر. غادي تشدي واحد شويه تصهديه وتحكيه هكايا بين يدك وتلوحيه على هاد الشريحه وتديها وتجيبها تشرب ديك الزويته، وتكون قرعه معقمه كيف ما كندير انايا. انا كندير هاد القراعي، هادو عندي هاد القراعي هما اللي كنعمر، هادو كنعمرهم وكنحطهم. وكنت كناخذها في الليل وفي النهار، لا غلط، حيت فيها كلشي سخون. قالت لي حتى تدخلي للفراش وتاخدي ديك المعلقه. ايوا خوتي خواتاتي وليداتي بنياتي، نطلبوا الله الشفاء للجميع، ونطلبوا الله الستر للجميع، ونطلبوا الله التيسير بلا تعسير للجميع يا ربي. والله يشافينا ويعافينا، والله يداوينا بدواه، والله يحد الباس على الجميع، والله يعاون دوك الناس اللي في الجهاد وفي الحروب، الله يعاونهم والله يكون معاهم. الله يعاون خوتنا في فلسطين، الله يجعل ربي يوقف معاهم ويحد عليهم هذا الباس، والله يحدو على جميع العرب وجميع المسلمين بدون استثناء. خليت لكم الراحه. وهي الشريحه خوتي خواتاتي بعد ما طحنتها طحاناها نتوما كتشوفوا اللي عندها العيون كبار. دابا غادي ننزل عليها زيت الزيتون، وغادي نبقى نشحر فيها بحال هكا، نشحر فيها حتى تنشف. هي ديجا ناشفه،
هانتوما كتشوفوا راه ما كاين لا ما لا والو، ولكن غنشحروها مزيان باش ما تنشف من الماء، ومن بعد غنديروها في القرعه ونبقيو عليها الزيت من الفوق، نغطيوها كلها بالزيت. ودابا درت واحد لا كونتيتي باش غير فاش غادي تمشي وتجي فوق النار تتشرب مزيان. كما كتشوفوا هذا كونفيتير درتو ديال التفاح، هانتوما كتشوفوا طحنتو. ان شاء الله هذا درتو بغيت نديه لدار العجازه الا بغى الله، درتو مطحون ماشي بحال اللي صورت معكم. غادي ندير واحد الفطور وغادي نمشي لدار العجازه باذن الله. نديروا الخير ابسط الاشياء، ابسط الاشياء نديروا الخير، ان كلشي غادي يبقى هنا وكلشي فايت، كيبقى غير العمل مع الله الصالح. انا ما عنديش وماشي ميسوره، وعندي سترة الله سبحانه وتعالى، وكندير بابسط الحوايج.